السلام عليكم طلاب، قبل بداية الفيديو لا تنسون تخلون لايك للفيديو وتشتركون بالقناة وتتابعون الفيديو للنهاية حتى تفهمون الخبر زين. اليوم عندنا الخبر يقول: مديرية تربية البصرة تقرر فصل طلبة ثانوية أهلية بعد أن تطاولوا على المقدسات. طبعا وزارة التربية بمحافظة البصرة فصلت الطلاب اللي طلعوا مقطع يكفرون به، مثل ما شفتوا انتم هذا المقطع. وزارة التربية قررت تفصلهم، مثل ما تعرفون لحد الآن راح ينزلون مدة الفصل، راح ينزلون العقوبة. طبعا هذا الخبر مال اليوم. لا تنسون تخلون لايك لهذا الفيديو، تشتركون بالقناة وتتابعون قناتنا مال تليجرام، راح نخلي لكم الرابط مالته بالوصف وبأول تعليق، تدخلون تشتركون بيها حتى توصلكم آخر أخبار وزارة التربية العراقية. ولا تنسون تشتركون بقناتنا مال اليوتيوب هاي حتى توصلكم آخر أخبار وزارة العراقية أول بأول، وتحياتي لكم.